شباب please اسمعونا للاخر. بدنا نقول لبني آل الليرة بخير. خليني please نقول الموضوع. بدنا نقول لبني آل الليرة بخير، مدام سلامة مرته لبني آل الليرة بخير، رياض سلامة هي مرة، هي مرة، هي مرة بتعرف. احنا مش جايين ضدها، نحن جايين معها. نحن بدنا نقول لها لمدام سلامة إذا هي ما بتعرف شيء، جايين نقول لها لمدام سلامة please اعرفي إنه جوزك شخص مخلى البلد كله غرقان بالدين، جوزك شخص حاطط ايديه بايد الفاسدين. لا مدام نحن صرنا رايحين كثير، بس قلنا بركي بيفهم بهيدي الطريقة. هي مرته صرنا من الصبح رايحين اكيد مرته مخصصة، بنعرف. انا نحن كلنا هون مع الثوار. تمام. لا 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 في حدا نحن جايين مع، نحن مع ندى سلامة ضد رياض سلامة. ونحن ندى سلامة ما نحن مع ندى سلامة ضد رياض سلامة. ضد رياض سلامة، نحن مع ندى سلامة ضد رياض سلامة. مدام سلامة شو بتوجهي؟ مدام فينا نوصل لعنده ليه؟ لا مستر سلامة بس رسالة مني للي حاجز المودع أموال المودعين واللي عم يتصرف فيهم. وصلوا انه نحن واهلنا كل تعبنا وكل مستقبلي انا من اهلي راح. لا ما انتم، لا ما من جوزي. اذا بتقدري توصلوا هي message، نحن على القليل وصلنا message. جايين نضايق حدا، جايين بس اذا قادرة توصلي له بلش تعبي وتعب اهلي راح دعاء. جوزي كان المشكل انه تعب اهلي مستقبلي راح دعاء. ما بتعرف شيء بس توصل له اياها. نحن ابدا مش جايين ضد مدام سلامة، ابدا مش ضدك، نحن مش اول شيء ضدك، نحن بكل احترام معك. نحن بس معك ونفهم انت شو قطعتي فيه، بس قولي له لجوزك يفهم شو عم نقطع فيه نحن هلا 100%. وانه هو السبب انه انا في ناس برا ما قادرين اهلاتهم يحولوا لهم مصاري لحتى يقدروا يتعلموا برا، هل هيدا الشيء انت بتسالي فيه؟ مدام سلامة. في ناس ماتت. ايه مدام ردي، مدام سلامة ردي please قولي لنا. مدام سلامة تقبلي انه جوزك تارك اولاد برا ما قادرين اهلاتهم يحولوا لهم مصاري لبرا تيتعلموا، اولادك يتعلموا، تقبلي اولاد غيرك مزبوطين برا اهلهم ما عم يقدروا يحولوا لهم مصاري، انت قبلانه بهيدا الوضع؟ تقبلي انه جوزك يضحك على العالم ويقول لهم انه مشكلتنا مشكلة عقارات، ويقول انه الودائع موجودة والدليل هو انه العقارات عم ترتفع، تقبلي بهيدا الموضوع حضرتك؟ نحن الحمد لله ما معودين نقبض لغتك اللي عم تحكي فينا، مدام سلامة لانك انت عم نحكيك باحترام، نحن شعب ما معود نقبض، يمكن لانك انت معودة على هيدا جوزك يقبض من الفاسدين تتهمينا انه نحن بنقبض، لو ما جوزك متبع هيدي الطريقة والبيت مدرسة، لو ما البيت مدرسة ما كنتي بتحكي لنا بهيدي الطريقة. يا عيب الشوم عليكي بس، يا عيب الشوم عليكي، كنا عم نحكيكي باحترام وعم نحكيكي بوجع الشعب، بس حضرتك ما بدك تسمعي حتى عم تقولي لنا شو قابضين. هيدي الرسالة اليوم بدها توصل منيح لجوزك وبدها توصل لكل الناس الفاسدين يلي مثلكم، انضموا ببيوتكم كلكم، ما بنعدى ولا حدا. نحن ما بنقبض غير من شغلنا وبس مدام. انا مالنا هيدا اللي عم تتنعموا فيه؟ مش حدا غير، وجاي طالب بحقي، وصلي له ال message لزوجك، هيدا الشيء الوحيد اللي طالبينه منك، إذا عندك ذمة إنسانية. وهون مرته لغازي زعيتر، مرته لغازي زعيتر الفاسد يلي كان مستلم وزارة النقل، مرته لغازي زعيتر يلي قلب الدنيا. مدام قرابتي بتزعيتر؟ لا والله مش بوجه لك شيء كثير. يعني نيانا صراحة آل زعيتر بهيك وزير، بهيك وزير حرامي نصاب بحياته عمل خدمة لإنسان. لا بس اذا انتوني كلم عم تحكي. كيف بتصدقوا؟ يعني انه هيك لحظة شوي، لحظة شوي، مدام سلامة بدها تحكي، مدام سلامة بدها تحكي، خلينا شو بدك تسمع بعد ما تسألني قد ايه قابضين؟ شو بدك تسمع؟ تفضلي مدام سلامة. مدام سلامة شو بتقولي لرياض سلامة؟ بعتوا عالم يضربونا، عودنا. بتوجهي رسالة message لجوزك رياض سلامة؟ انت بتقبلي انه الشعب ينزل بهالطريقة هيدي؟ لو كنت انت محلنا، لو انت محلنا، لو انت محلنا بتقبلي؟ انا وظيفتي انت اكيد عملتي هيك شيء. اسمعوا شوي. تقاعد بيي روح. تفضلي مدام. انا حاسه معكم ما انتم عندكم، ما بتقلي من مين كلنا عنا المشاكل، وانتم قبل ما تتهموا حدا لازم تعرفوا مزبوط من وين اجى هيدا الكل ومين المسؤول. من جوزي. بس هو اللي كان عم يطمنا. من جوزي ومن الفاسدين. من جوزك ومن الفاسدين، جوزك والفاسدين كلهم بقلب بعض. انا معك. sorry بس مين 26 سنة حماكم؟ جوزك حاكم مسرح هو بسياساته حماهم، هيدي هي. بسنة 93 ليش عم نقدر نوصل له؟ ليش عم نقدر مدام صدقا ما حدا محضر الشغل صدقا. هلا انا ما خصني. ناس اكابر. تسلمي انت الاكابر ما في شك، ونحن برجع بقول لك نحن ابدا ما عندنا شيء شخصي والله عن جد، يعني transparent. وجعكم في لك شغله، بتعرفي نحن وين كنا اليوم؟ نحن كنا بس رح اوصل لك ال message، كنا الصبح رايحين لعنده مدام في، انا معك في 3 سكنات على باب مصرف لبنان، ما فينا نحكي، بركي قلنا هيدي الواي بتوصل له المدام بكل شفافية. سمعتي حدا قلل الادب معها؟ بس سؤال، نحن قللنا ادب معها؟ ابدا، هيدا لانه من اخلاقنا، بس نحن عم نوصل هال message الصغير وماشيين بس مش اكثر. وبرجع بقول لك بعتذر منكم، نحن بنص العشاء، ف sorry sorry. جو بايدن بنوصل له، جو بايدن بنوصل له بكل احترام ومحبه وبيستقبلنا، بس جوزك الاوليغارشي اللص الحرامي ما بيستقبل العالم. انا بعرف، انا بعرف ليه عم تدافع هلا، انا بعرف، بس انا بعرف حرامي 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 سلامي حرامي. بعرف انت جواتك بتعرفي انه جوزك فاسد، بس اكيد قدام الراي العام والاناش المعينة حتقولي لا. عايزين فاسد. لا تسوى، بس نسألها مدام سليمة حضرتك عارفه اليوم.